ज़ियारत नाहिया साहिबुल असर इमाम ज़माना से मंसूब है। ज़ियारत नाहिया के 3 हिस्से हैं। पहले हिस्से में इमाम अलैहिस्सलाम ने वो तमाम अम्बिया जिनका कुरान करीम में ज़िक्र है उन्हें सलाम अक़ीदत पेश किया है। दूसरे हिस्से में इमाम ज़माना ने सैयदुश शुहदा को सलाम अक़ीदत पेश करने के बाद उनका नोहा पढ़ा है, जो इमाम मज़लूम और शुहदा करबला के मसाइब को उजागर करता है और मोमिनीन के दिल को तड़पाता है। तीसरा हिस्सा मोमिनीन और मोमिनात के लिए दुआ की शक्ल में तोहफ़ा है, जिस दुआ को इस वीडियो में पेश किया गया है। ये दुआ रिज़्क़ में इजाफ़े के लिए, बीमारियों से बचाव के लिए, तवीलुल उम्री, इल्म के हसूल और औलाद की बेहतरी, उनकी तरक्की, दुनिया और आखिरत की सरबुलंदी के लिए है। ये दुआ तौबा को कबूल होने, जहन्नुम की आग से बचाव के लिए और जन्नत के हसूल के लिए भी है। اللهم إني أتوسل إليك يا أسرع الحاسبين ويا أكرم الأكرمين ويا أحكم الحاكمين بمحمد خاتم النبيين رسولك إلى العالمين أجمعين وبأخيه وابن عمه الأنزع البطين العالم المكين علي أمير المؤمنين وبفاطمة سيدة نساء العالمين وبالحسن الزكي عصمة المتقين وبأبي عبد الله الحسين أكرم المستجهدين وبأولاده المقتولين وبعترته المظلومين وبعلي بن الحسين زين العابدين وبمحمد بن علي قبلة الأولين وجعفر بن محمد أصدق الصادقين وموسى بن جعفر مظهر البراهين وعلي بن موسى ناصر الدين ومحمد بن علي قدوة المهتدين وعلي بن محمد أزهد الزاهدين والحسن بن علي وارث المستخلفين والحجة على الخلق أجمعين أن تصلي على محمد وآل محمد الصادقين الأبرين آل طه وياسين وأن تجعلني في القيامة من الآمنين المطمئنين الفائزين الفرحين المستبشرين. اللهم اكتبني في المسلمين وألحقني بالصالحين واجعلني لسان صدق في الآخرين وانصرني على الباغين واكفني كيد الحاسدين واصرف عني مكر الماكرين واقبض عني أيدي الظالمين واجمع بيني وبين السادة الميامين في أعلى عليين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أقسم عليك بنبيك المعصوم وبحكمك المحتوم ونهيك المكتوم وبهذا القبر الملموم
الموسد في كنفه الإمام المعصوم المقتول المظلوم، أن تكشف ما بي من الغموم وتصرف عني شر القدر المحتوم، وتجيرني من النار ذات السموم. اللهم جللني بنعمتك ورضني بقسمك وتغمدني بجودك وكرمك وباعدني من مكرك ونقمك. اللهم اعصمني من الزلال وسدد لي في القول والعمل، وافتح لي في مدة الأجال، واعفني من الأوجاع والعذاب، وبلغني بموالي وبفضلك أفضل الأمان. اللهم صل على محمد وآل محمد وقبال توبتي وارحم عبرتي وأقلني عثرتي ونفيس كربتي واغفر لي خطيئتي وأصلح لي في ذريتي. اللهم لا تدع لي في هذا المشهد المعظم والمحل المكرم ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا غما إلا كشفته، ولا رزقا إلا بسطته، ولا جاها إلا عمرته، ولا فسادا إلا أصلحته، ولا أملا إلا بلغته، ولا دعاء إلا أجبته، ولا مضيقا إلا فرجته، ولا شغلا إلا جمعته، ولا أمرا إلا أتممته، ولا مالا إلا كثرته، ولا خلقا إلا حسنته، ولا إنفاقا إلا أخلفته، ولا حالا إلا عمرته، ولا حسودا إلا قمعته، ولا عدوا إلا أرديته، ولا شرا إلا كفيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا بعيدا إلا أدنيته، ولا شعثا إلا لممته، ولا سؤالا إلا أعطيته. اللهم إني أسألك خير العاجلة وثواب الآجلة. اللهم أغنني بحلالك عن الحرام وبفضلك عن جميع الأنام. اللهم إني أسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ويقينا صادقا وعملا زاكيا وصبرا جميلا وأجرا جزيلا. اللهم ارزقني شكر نعمتك علي وزدني في إحسانك وكرمك إلي، واجعل قولي في الناس مسموعا وعملي عندك مرفوعا وأثري في الخيرات متبوعا وعدوي مقموعا. اللهم صل على محمد وآل محمد الأخيار في آناء الليل وأطراف النهار، واكفني شر الأشرار وطهرني من الذنوب والأوزار، وأجرني من النار وأدخلني دار القرار، واغفر لي ولجميع إخواني فيك
وأخواتي المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. بار سورہ فاتحہ، 3 بار سورہ اخلاص برائے بلندی درجات سید افضال حسین زیدی، قیصرہ بانو، سید سردار حسین زیدی، امی زہرہ زیدی اور اپنے مرحومین کی بلندی درجات کے لیے پڑھیے۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور لائک کا بٹن دبانا نہ بھولیے۔